Got love strong, just like a love song. Baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking. It's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. خواتي، غادي نتقاسم معكم هذا الشيء ولو ان الفيديو ما تصورش من الاول. هنا عندي هذه الوصفه، ممكن تحضروها في السحور او لا في الفطور، لا اي وقت بغيتو تاكلوها، لان كتجي خفيفة ولذيذه بزاف. هنا عندي هاد الفخاد كبارين ديال الدجاج كيف ما كتشوفوا ثلاثه، ودرت معاهم بصله خضاريه، مطيشه قسمتها على جوج، وجوج فصوص ديال الثوم، درت حبات الهيل، السمن الحار، ورق الغار، ودرت السكينجبير والبزار والخرقوم البلدي والملحه وزيت العود. هنا كيتشحروا مزيان، والماء عندي كيطيب، راه كيغلى باش غادي نمرقها. ثم غادي نفزق الروز، هو اللي غادي نطيب، هو العنصر الاساسي ديال هاد الوصفة ديالنا. وغادي نزيد هاد الفليفله حمراء من بعد ما غادي نحيد الدجاج غيطيب، غادي نزيد فلفله وغادي ندير الروز ونخليه تيغلى عاد باش نحيد، عاد باش نردلو الدجاج. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. نضيف اخواتي هاد الفليفله حمراء. نتوما واش بغيتو ديروا، كاين فلفله خضراء اولا الجزر محكوك، لا اي خضرة بغيتو. انا غادي نكتفي اليوم غندير غير فلفله حمراء، كتجي لذيذة بزاف. بقاو معايا حتى تكملوا معايا هاد الطبق اليوم. هنا غادي نسقيو هاد الدجاج ونخليوه كيطيب، ومن بعد عاد نحيدوه ونديرو الروز. المهم غادي نديرو الماء حتى يتقاد مع الدجاج باش يطيب من الفوق ومن التحت. Polaroids all scattered across the dusty floor. اخواتي، الشهيوه اليوم هي واجدة، كتجي لذيذة وخفيفة، وممكن توجدوها حتى بالشعريه او الفداوش، كتجي لذيذة بزاف وخفيفة. ممكن ديروها في الفطور او في السحور ديالكم او حتى في العشاء، كتجي كتحمق. شوفوا الدجاج كيفاش جا، درتو غير في l'air fryer، دهنتو بشوية زبدة وتحميره بابريكا ودخلتو l'air fryer، وقدمت مع هاد السلطة ديال الفواكه، حتى هي كتجي لذيذة بزاف. ولا عجبتكم الشهيوه اليوم اخواتي دعموني وحطوا لي اعجاب. دمتم في حفظ الله والسلام عليكم.